تلامذة الصف الروضة الثالثة، كيف الحال؟ إن شاء الله بخير. اليوم سوف نتعرف إلى الأصوات الطويلة لحرف الدال. الأهداف المرجوة من هذا الفيديو هي أن يتعرف التلميذ على الأصوات الطويلة لحرف الدال، يقرأها ويميزها من غيرها من الأصوات. أحبائي، نتذكر ما هو الحرف موضوع درسنا. هيا نتذكر من خلال هذه الصور. ما هذا؟ هذا درج، أحسنتم. ما هذا؟ ممتاز، هذا دولفين. وما هذا أيضا؟ أحسنتم أحبائي، هذا دف. درج، دولفين، دف. جميع هذه الكلمات تبدأ بالحرف ممتاز، تبدأ بالحرف دال. ما رأيكم أن نتذكر ماذا درسنا في الفيديو السابق؟ أحسنتم، درسنا عن الأصوات القصيرة لحرف الدال التي هي د، دو، دي. د كما في كلمة دراجة، دو كما في كلمة دب، ودي كما في كلمة درع. أحبائي، نبدأ مع هذه الصورة. ما رأيكم أن نتذكر سويا أغنية حروف المد؟ هيا نغنيها سويا. حروف المد ثلاثة: ألف واو ياء، فتحة ضمة فوق، الكسرة بتقعد تحت. الألف تحب الفتحة، الواو تحب الضمة، الياء تحب الكسرة. ها هي حروف المد أحبائي. حرف المد الألف، وهو يحب الفتحة ويعطي نفس الصوت، ولكن صوت الفتحة قصير، أما صوت الألف فهو طويل. الواو، حرف المد الواو، وهو يحب الضمة ويعطي نفس الصوت، ولكن صوت الضمة قصير، أما صوت الواو فهو طويل. وحرف المد الياء، وهو يحب الكسرة ويعطي نفس الصوت، ولكن الكسرة تعطي صوت قصير، أما حرف الياء فهو يعطي الصوت الطويل. نبدأ مع الصورة الأولى. ما هذا؟ أحسنتم، هذا دار. دار. كيف سمعنا صوت الدال في كلمة دار؟ هل هو صوت قصير أم هو صوت طويل؟ أحسنتم أحبائي، هو صوت طويل. انظروا إلى دار. من أتى مع حرف الدال في كلمة دار؟ أحسنتم، إنه حرف المد الألف. إذن الصوت الطويل لحرف الدال في كلمة دار هو دا مع مد الألف. والآن ما هذا؟ هذا دولاب. دولاب. كيف سمعنا صوت الدال في كلمة دولاب؟ أحسنتم، سمعناه دو. هل هو صوت قصير أم هو صوت طويل؟ ممتاز أحبائي، هو صوت طويل. انظروا من أتى مع حرف الدال في كلمة دولاب. انظروا إلى حرف الدال، من أتى معه؟ إنه حرف المد الواو. إذن الصوت الطويل لحرف الدال في كلمة دولاب هو دو. والآن ما هذا؟ هذا ديكون. ديكون. كيف سمعنا صوت الدال في كلمة ديكون؟ أحسنتم، سمعناه دي. هل هو مقطع صوتي قصير أم هو صوت طويل؟ أحسنتم أحبائي، هو صوت طويل. انظروا من أتى مع حرف الدال في كلمة ديكون. ممتاز، إنه حرف المد الياء. إذن الصوت الطويل لحرف الدال في كلمة ديكون هو دي. وعلينا أن نتذكر هنا بأن الياء قد أتت بالشكل المتصل. هذا هو الشكل المتصل لحرف الياء. إذن هذا هو الشكل المتصل لحرف الياء. والآن صورة جديدة. من هذا؟ هذا ولد اسمه شادي. شادي. ما هو الصوت الطويل لحرف الدال في كلمة شادي؟
أحسنتم. دي. من أتى مع حرف الدال في كلمة شادي؟ أحسنتم أحبائي، إنه حرف المد الياء. إذن الصوت الطويل للحرف الدال في كلمة شادي هو دي، وقد أتى بالشكل المنفصل. الياء هنا أتت بالشكل المنفصل. إذن الأصوات الطويلة لحرف الدال هي دا، دو، دي. هيا أحبائي نقرأ الأصوات الطويلة لحرف الدال. دا، دو، دي. نقرأها مرة جديدة. دا، دو، دي. والآن أحبائي علي أن أصل الكلمات في العمود الأول بالصوت الطويل الذي تحتويه في العمود الثاني. نبدأ مع الكلمة الأولى. الكلمة الأولى هي كلمة دولاب. ما هو الصوت الطويل لحرف الدال في كلمة دولاب؟ أحسنتم. دو. أين هو الصوت الطويل دو في الجهة المقابلة؟ أحسنتم، ها هو الدو. إذن علي أن أرسم سهما من كلمة دولاب إلى دو. والآن مع الكلمة الثانية. الكلمة الثانية هي كلمة دينار. دينار. ما هو الصوت الطويل لحرف الدال في كلمة دينار؟ أحسنتم، هو دي. هل أتى حرف المد الياء بالشكل المتصل أم بالشكل المنفصل؟ أحسنتم، لقد أتى بالشكل المتصل. إذا نصل ما بين كلمة دينار ودي مع مد الياء المتصل. ننتقل الآن إلى الكلمة الثالثة، كلمة جودي. جودي. ما هو الصوت الطويل لحرف الدال في كلمة جودي؟ أحسنتم، إنه دي. كيف أتى هنا حرف المد الياء؟ هل أتى متصل أم منفصل؟ ممتاز، لقد أتى منفصل. إذن أصل بسهم بين كلمة جودي ودي المنفصل. ننتقل الآن إلى الكلمة الأخيرة، كلمة مدارس. مدارس. ما هو الصوت الطويل لحرف الدال في كلمة مدارس؟ هو دا. أحسنتم. ما هو حرف المد الذي أتى مع حرف الدال هنا؟ إنه حرف المد الألف. أصل كلمة مدارس إلى الصوت الطويل دا. تعلمنا من خلال هذا الفيديو الأصوات الطويلة لحرف الدال. دا كما في كلمة دار، دو كما في كلمة دولاب، دي كما في كلمة ديك، ودي كما في كلمة شادي. شكرا لكم أحبائي على حسن متابعتكم، وإلى اللقاء في فيديو جديد إن شاء الله.